السلام عليكم حبايبي. اليوم احنا اشترينا ملابس النونة، فاعد اراويكم. اليوم نونة اشترت، كلش حلوة هاي الملابس، عجبتني. هذا الموديل مال الفستان كلش حلو. شوفوا حبايب قلبي، من هنا بيها كراكش وكلش حلوة هذا الفستان. اي كلش حلو. باعوا هذا حزام وياه، باعوا شلون حزامه حلو يخبل. شوفوا هسه هذا الموديل الثاني هم كلش بسيط وحلو. وشنو رايكم ذوق الحجيه؟ كلش طبعا حلو. كلش حلوات والله هذين انا الفساتين. عجبتني هاي اكثر من هذه، هاي عجبتني كلش. اي وهنا طبعا جبنا هذين الشورتات كلش حلوات، هذين الشورتات جبنا لونين. وهاي الكبات. طبعا هذا الكاب جبنا ابيض واسود. اي طبعا جبنا اثنين ابيض واثنين اسود. وين يمه والله الثاني؟ ما ادري. المهم وهنا هم جواريب هاي ابيض. جواريب النونه، وهاي الربطه مالتي، الربطه البيضة الحلوه. البس هناك اراويكم همين. وهاي الحزام مال نونه، طبعا هاي كلها من شارع فلسطين اشتريناه. وطبعا هنا أنا اشتريت حذاء لون ابيض وهاي ويا الفستان الحذاء. الابيض. اي وهاي تكرمون الحذاء مالتها، وهاي الشحاطه مالتها، وهاي الشحاطه مال الحجيه. بالعافيه يوم. الله يسلمك الله يعافيك. تكرمون هاي نعالي هناك بالفندق، طبعا هم يراد واحد يشتري. وهاي دشاديش مالاتي. طبعا هنا هاي دشاديش تفصال، يعني جبنا قماش وسويناه بهذا الشكل. هاي حضريت. طبعا ماما دائما تلبس لون نيلي، هالمره حابه تتغير. وهم ارجع البس النيلي. لا يما ان شاء الله ما ترجعين تلبسين النيلي. وهاي حتى خيطت نيلي جديد. طبعا حبايب قلبي من ابويا الله يرحمه توفى، فالحجيه كلها قامت تلبس نيلي. هاي تقريبا الثاني. صار لها 10 سنوات تلبس كلها نفس هذا اللون. اليوم دا نروح البكان كلش حلو، والحجيه حابه تتغير وتلبس لون ابيض، وان شاء الله حياتك كلها فرح وسعاده يا الله امي. يسلمك. هاي طبعا خيطت لون ابيض ولون نيلي. لازم لون نيلي. لازم نيلي، انا ما اقدر استغنى عنها. هاي خيطت هسه النيلي وخيطت الابيض. طبعا احنا دا نحضر هسه ان شاء الله، احنا طالعين الغبشه. وهاي الجنطه اخلي بيها غراضي. طبعا هاي طبعاً. الجنطه هاي هيك البسها بناتي، باعوا اخلي بيها غراضي والبسها هيك. باعوا كلش حلو، خلي بيها موبايلي، تفيد للسفر. موبايلي الفلوس هاي اخلي والبسها هيك. طبعاً. حتى نحافظ عليها. طبعا العالم يلبسوها هيك صفح، بس اني ادير بالي على حاجاتي. مو احسن؟ والحجيه هم جابت لنا جنطه كبيره، مو بس هاي إي. الجنطه. اي جنطه ان شاء كبيره الله هسه نشتريها. نسافر ونراوي لكم اياها. اي ان شاء الله. وهاي ترمز حتى نشرب بيها شاي. طبعا هاي ترمز جديد اشتريته مع بناتي، جديده. طبعا نونه محضره، لو تشوفون شو محضره، المساتل. المساتل والاكباس. جيبوا لي العلاقه خلي اراوي الحبايبنا، الكليتشه، ما خلت حاجه، ما خلت حاجه ما جابته. طبعا ام عبودي قالت راح اسوي لكم كليتشه، قلت لها لا، لا تتعبين نفسك، انت صاحبه الطفل. وام عبودي سوت لنا كباب على مود سوي لنا لفات. باعوا حبايبي ياكلها كباسه ونساتل كلهن. طبعا باعوا. شوفوا كلها كباس ونساتل. وهاي الكليتشه، باعوا كليتشه ام الحلقوم. طبعا هاي كيلو ب6000. طبعا الجنطه مليتها حلويات وكباسه. اي. وان شاء الله سفره حلوه، إن شاء وان شاء الله الله. تستمتعون ويانا. بخير وسلامه. طبعا قبل ما اشتري للسفره مالتنا، انا اشتريت الجهال ابني وجهال بنتي، اشتريت الملابس تكرمون الاحذيه، وما خليت حاجه ما اشتريت لهم اياه. قلت حتى يدعوا لي ارجع بالسلامه. هسه راح نراويكم بالعيد احنا الملابس. مو يمهم، اشتريت لهم مال العيد واحنا مو يمهم. راح نسافر لين ونرجع ورا العيد. اي ان شاء الله. طبعا هاي الجنطه همين اشتريناها جديده كلش حلوه. وهنا حسوني مع السلامه، راح نروح حسوني. ان شاء الله بسلامه تروحون وترجعون. الله شكراً. يسلمك، الله يسلمك. وهسه حبايب قلب نراويكم المشتريات مال العيد. مال الجهال. هو شي دني مال حسوني. هذا هذا البدي. اي. وهذا وهاي الثاني. البيجامة. هاي البيجامة. هذا اول واحد، هذا الثاني حبايبي. باعوا هذا ال tracksuit، هذا الثاني. هسه هذني باعوا. طبعا هذني شورتات صغار. اي، ثلاثة اشتريت له، كلش حلو. تكرمون اشتريت له هذا النعال وهذا الحذاء مالته. وهاي مشتريات حسوني، وهسه نراويكم مشتريات. هسه جهال ام عبودي. طبعا هاي مال عسولة، هاي البدلة هاي مال عسولة. هذا هاي الفستان كلش حلو شكله. كلش حلو. هذا اول فستان. هاي الفستان مال عسل. وهذا الحذاء همين كلش حلو. وهاي tracksuit العسولة، هاي الشورت وهاي ال body. كلش حلو يوم. اي، هاي العسولة تكرمون، هاي النعال مالتها. وهذن الشورتات. هذين الشورتات وهاي ال tracksuit. اي، هاي العسولة الحلوة. وهنا الدشداشة همينة. هاي العسولة همينة. ما شاء الله وعش كبراتها هاي الدشداشة. ما شاء الله، ربي يحفظهم ان شاء الله ويخلي جهالكم. هسه نراويكم ملابس غزل. طبعا هذا الفستان كلش حلو. كلش حلو، اي والله بالعافية. ألف عافية. اي والله بالعافية، كلش حلو. هاي كيلوت بعد ايش قد حلوة. اي، وهذا ال body مالته. هاي ال body، هاي مال غزل. وهاي tracksuit الثاني. هذا ال body كلش حلو. وهاي البيجامه مالته. هاي البيجامه. تكرمون هاي الحذاء مال غزل. هاي مال غزل. تكرمون هذا النعال مال غزل. إيه. وهسه راويكم مشتريات عبودي وصوفي. هسه حبايب قلبي هاي مشتريات صوفي. هذا الحذاء مالته. وهذا ال tracksuit. شوفوا هاي البيجامه وهذا ال body مالته. كلش حلو. بعد ايش قد حلو. اي والله حلو. هذا مال صوفي يضحك ومكيف. العافية. هذا مال صوفي. وهذا اللاخ. وهذا ال body. وهذا الشورت. هسه هذا مال صوفي. طبعا صوفي اشتريناه له تراك سودين وتكرمون حذاء. وهسه نراويكم مشتريات عبودي. وبالاخير نراويكم مشتريات جنة. وهاي البيجامه مال عبودي. وهذا ال body التيشيرت. مالته. هذا اول واحد، وهذا الثاني نفس مال صوفي. طبعا اشترينا اثنين نفس الشكل. هذا مال عبودي نفس مال صوفي، عينه او نفسه. اخذنا العبودي والصوفي نفس الشيء، نفس ال tracksuit. كانهم توم. وهذا الحذاء مالته. طبعا هذين مشتريات جنة. هاي مال جنة يابا، بعد جنة ايش قدوته السبيعية بتنا. هاي الدشداشة ايش قد حلوة، مرسوم عليها برتقال. اي. وهنا طبعا هذا الفستان الحلو. طبعا هذا الفستان كلش حلو. هذا بعد احلى. شوفوا بعد شلون tracksuit تجنن. باعوا هاي الشورت. الله. وهاي الفستان بعد. الف عافية. هاي الشورت طبعا كبيرة هسه عليها. لان هي كلش صغيرة. اي باعوا بعد عندنا بعد هاي البدلة. الله. هلا هلا. وهاي البدلة الجنونة. حبايبي شوفوا البدلة. ان شاء الله تلبسها بالعيد ونفرح بيها. هاي اول مرة نشتري لها ملابس للعيد. باعوا الله يخليها الجنة. هاي لنا. مال جنة باعوا. طبعا حبايب قلبي هسه شلنا غراض جنة ونراويكم مشتريات ام عبودي. مشتريات ام عبودي. اول شي اراويكم الجبة مالتها. طبعا هاي الجبة على ذوقي اشتريتها. طبعا هاي جبة ام عبودي كلش حلوة. كلش وباعوا. حلوة. وهاي الردان كلش حلوة والف عافية عليها. اي والله بالعافية. وهاي الدشداشة مال ام عبودي تخبل. كلش حلوة. شوفوا هيك تصير شكلها. هذا شكلها كلش حلوة. اي كلش حلوة. الف عافية. تكرمون وهاي الشحاطة مالتها. باعوا كله طبعا نفس الموديلات مال الشحاطة وتكرمون الحذاء. قالت اني ما اطلع وعندي جهال فاشتري شو اسمه جبة احسن. وهذين مشترياتنا حبايب قلبي. اليوم هذا سحورنا، واليوم هذا سحورنا الاخير بالبيت، لانه مفاجأة لكم. اني ونونة مسافرين بمكان، ان شاء الله مفاجأة حلوة، وادعونا حبايبي. طبعا هنا سوينا فلافل وطماطة وبوتيتو وباذنجان وخضرة، وهنا همين جبنا من برا دجاج مشوي، وهنا تمن برياني، وهمين طماطة وبصل وطرشي، وألف صحة وعافية. لهنا ننهي الفيديو حبايبي، وإن شاء الله تعجبكم هذا الفيديو حبيباتي بناتي ولدي. إن شاء الله فيديو الجاي تشوفون نونة والحجية، حتى بعد لا تعتبون علينا. حبايبي تحمسوا، واريد يوصل هذا الفيديو أكثر عدد لايكات ومشاهدات. مع السلامة.